<applause> بسم الله الرحمن الرحيم ما بهما السعيد قد الهم على قلبي به مفقود كراون uh, برنس ولي العهد ولي العهد رحمة الله عليه كم كلمات قد ورد على قلبي حبيت أن أنشر أن أحكي شيء قد ورد على قلبي بسبب ولي <متحدث> العهد أقول أعوذ <أقول> بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله أكبر الأكبر سبحان الله قد <قال> ورد الخبر ليلة الأمس بوفاة ولي العهد لآل سعود نعم بهذا السبب اللي ورد في قلبي أحببت أن أنشر بين المسلمين مؤمنين وبين كل الناس وكلنا عبيد لربنا جل وعلا سبحانه وتعالى الله اكبر اكبر الله اكبر اكبر الله اكبر الأكبر. انتشر خبر نعم فجاه نعم بأفول ولي العهد نعم لآل السؤود نعم لا. والذي ورد في قلبي أنه هو كان سبحان الله بين علي فو علي سقوط نعم كان نجمة مضوي نعم نعم لا, لا, لا يرى مثيلا له الله أكبر سبحان الله هذا الواردات الله أكبر هل ولده في قلب عبد ضعيف رحمه الله. آمين آمين. ويرحمنا الله. آمين. نحن عايشين في أشهر المباركة أوله رجب شهر الله شعبان الشهر ورمضان شهر أمتي سبحان الله. أعظم الشهور رجب رجب شهر رجب لأنه رجب الفرد كذلك يقال أنه رجب شهر الله لا يصاب أي شهر هل مس مسمى شهر الله لا رمضان ولا شعبان ولا سائر الشهور هذا الشهر شهر معظم معظم مبجل مكرم لا لا يقدر له قدر شعبان شهري رجب عجائب الله اكبر الله اكبر الأكبر. الله اكبر الله اكبر سبحانه وتعالى انتشر خبر فجاه عن افول ولي العهد ولي العهد لآل السعود قيل وسمعت انه كان كوكب دري الله اكبر Beyne alise orden. Ma lahum ay mafal. Hakaza. Hakaza e onu şey ettiler. Hay. Hakaza wasif. Teşkiye. Ertanu. شخص بين آل سعود هو على تزكية له حيث قُبِب في بلدة غريبة من مات غريبا مات شهيدا الله ثم هو سبحان الله مات غريبا مات شهيدا في ليلة مباركة ليلة المعراج ما حصل أي أي واحد من آل سعود هذا المرتبة ما شاء الله له ما شاء الله حليم سليم ما شخصيته ملايم ما شاء الله ما أزع أحدا حتى من السماء الله أكبر حق سبحانه وتعالى يقول جل من قائل كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون قد كبد روحه ليلة المهراش هذا تخصيص بين علي سعود ولا واحد أمير ولا ملك ولا سلطان وصل هذا المرتبة هذا تزكية هل وصل لدينا حق لدينا حق وليلة المهراج سبحان الله أيها الناس أيها المؤمنون الله جل وعلا يقول كل نفس لا الموت ثم إلينا ترجعون فله خصوصية حيث كل واحد من الملوك وصوا أن يدفن في بلاد نعم نجد بلاد رياض بالرياض الرياض. إلا المرحوم نعم وصى أن يصلى عليه في حرم مكة المكرم الله أكبر بأن يدفن في حرم مكة المكرم الله أكبر ولا واحد وصل هذا المرتبة لا ماذا أحداً فلا أي إنسان شيء عنه لكن محصور محصور نعم محصور ما بقي يديه أي قوة نعم لو كان عمره يطول يطول هو كان يسلم المملكة لأصحابه الأصلية حق. أهل بيت النبوة صلى الله عليه وسلم حق. كان نية ليلة الليلة ليلة أمس خبر مشهر. خبر أولياء الله. الله هو كان شكره أن يسلم مملكة لأصحابهم العصية. سبحان الله. حيث مامور مؤمنين أدوا الأمانات إلى أهلها. حرم <applause> مكة مكرمة المدينة المنورة عند أعالي السقوط موضوعة. نعم. <applause> هو كان هل كان يضمر في قلبه أن يسلم مملكة لأصحابه الأصية حيث أشير له من أمر السماء ذاك الملك ذاك الولي العهد بهذا النسبه كان نسبته وحبه للحق أن يؤدي أمانات إلى أهلها هو كان درى هذا الأمر أنه أن يؤدي كل وديعة إلى أصحابه كان بفكره وليلة الميراج قد نزلت الملائكة لقبروه وأن ينفذ أن ينفذ ينفذ وصيته أن تقام صلاة الجنازة بالعرم المكة المكرمة رجل عظيم هذا كان نيته قد قبض بالناس باقيوا عليه بكوا عليه قد دفن هذه الليله في حرم مكه المكرمه نعم يا اعلى سؤول الله يشهد ونبيه يشهد ما عملوا على السؤول نعم رضيوا أم ما رضي يوم القيامة أعضاء بده يسألهم إلا هذا نيته كان صافي أن يؤدي الأمانات إلى أهلها هذا كان منوز في قلبه سبحان الله ، الله أكبر الأكبر أيها الملوك والرؤساء والأمراء ، حق سبحانه وتعالى يقول كل نفس ضائقة الموت ثم إلينا ترجعون كلكم بدكن تزوكوا الموت بدكن ترجعوا عني رضي رضي رب العزه رب السماوات والأرض هذا العبد من علي السعود بس ان يصلى عليه في الحرم مكه ان يدفن في الحرم الشريف نعم الله جل وعلا يقول السعيد وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون ما أريد منهم من رزق ما أريد أن يطعموا العبد عبد ضعيف عربيا في قليل كانني امي لكن من نصف الليل ورد في قلبي اشياء في حقه مفقود هو ما هو يشير على علي برأسه هكذا لبسوه نور الله اكبر غير ملوك ، ما لبسوه. الله جزاه الله حق سبحانه وتعالى ان يصلي عليه في, ان في حرم مكه ان يدفن في حرم مكه المكرمه الله اكبر نعم ايها الملوك كل نفس ذائقه الموت موت قد كتب على الكل وكلنا لابد أن الموت جاي علينا أيها الملوك يقول حق سبحانه وتعالى وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون و حق <كشف> سبحانه وتعالى جل وعلا جل من قائل يقول ليبلوكم ايكم احسن عملا ايها الملوك شو عم يعمل؟ تعملون الله سبحانه وتعالى ناظر اليكم ويقول ليبلوكم ايكم احسن عملا مش ظني لكن يقيني انه حق سبحانه وتعالى ارادته ان يرد صاحب الحق لحقه فإذا قبض بين على السعود هو كان نعم أن يرد ملك مملكة لأصحابه الأصلية لأهل بيت النبي عليه الصلاة والسلام ألف ألف الصلاة يا رب ليبلوكم أيكم أحسن عملا أيها الناس، شو عم تعملوا؟ شو عم تعملون؟ يكنزون الكنوز مثل قارون ما نفع له. الذي نفع له الذي أنفق أنفق أعطي بلالا فلا تخف من ذي العرش إقلالا أيها الملوك شو عم تعملون الله سبحانه وتعالى أنفق لسان حبيبه عليه الصلاة والسلام أنفق بلالا فلا تخف ، فلا تخاف من ذي العرش الى إيه. هذا ذاك المؤمن موحد مُحب في الغاية لأهل بيت النبي الله أكبر وصح. الله أكبر كانية أن يعطي كل خزائنه لكن عوارض نعم. منعوه نعم لكن وصل ما وصل ما هو كان ينوي ينوي الله اكبر ما شاء الله له ما شاء الله ايها الملوك خذوا درسكم نعم. من ذاك الاب هل نيته حسن أنفقوا فلا تخافوا من ذي العرش هو كان يريد أن ينفصل ليبلوكم أيكم أحسن عملا الله أكبر رحمه الله آمين ما عند أهل الحقيقة تزكية ولا واحد من ملوك هل مضوا من آل السؤول إلا تزكية جاء لأجل مفقود أمير نايف له جاء تزكية توبوا له آمين عظم الله أجركم يا أهله آل <سؤال> سعود آل سعود سعود امتثلوا معه اليوم دنيا غدا اخرات ايها الناس جميعا كل المسلمين بلاد الاسلام خذوا درسكم الله جزاه عبده الضعيف باحسن الجزاء بأحسن الجزاء ، نحن عندنا خزائن ما نحتاج لأطاء على سعود أو على غير لا دنيا عند عباد الله الصالحين تحت قدميه جاءني وارد هالليلة أن أذكر كل الناس بمفقود أمير نايف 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 كان وجهه فرجونا آه. وجهه ما جرى أحد غيرنا سبحان الله محافظين مكة مكرمة كان يضوي يضوي ولا واحد من أهل السؤود هذا حال جاء له إلا الله جزاه الله بهذا عبد هل كان نية صافي أن يرد حقه لأهل الحق فجزاه الله كل خير آمين. عظم الله أجركم آمين. يا آل السعود آمين. انتظموا والتزموا أوامر الله كونوا عبيدا لله كونوا هكما على أنفسكم كونوا صامتين على الحق كونوا أحسن الناس آمين. حيث الله جل وعلا أكرمكم بشيء ليبلوكم أيكم أحسن عملا ليبلوكم أيكم أحسن عملا تفهمون عربي أنا عربي أفكار يا ملوك ولا أي طلب من جهتكم أنا وصلت سن سن العتق عتق نعم عتقاء الرحمن من عتقاء الرحمن مفقود كان له سنة من شان يكون وزكاه بل فقير من زكاه الرحمه بكي لا اريد منكم الا حسن الظن لنا احسنوا ظنكم بالناس واكرموهم إذا أكرمتم أكرمتم لأنفسكم نعم إذا ما أكرمتم حبستم عن أنفسكم إكرام الله جل وعلا يا مشايخ مصر مشايخ الشام بغداد مغرب مشرق التزموا وتفكروا هذه الكلام مش قاري من كتب عندنا لكن هذه واردات. نعم. وهو يفرح وهو يقول يغمض عينيه هكذا لي. الله اكبر. في صلاه الجنازه جنازته لا اريد منكم.. جزاء ولا شكورا شكورا ها هذا حالي إذا ما كنت بحضر شيء من شان ناس أخاطب أهل الإسلام لكن قد ورد وارد أجبرني من طرف سيد المرسلين سيد الأولين والآخرين رسول الله صلى الله عليه وسلم اطلبوا منهم يقول نبي اخر الزمان ربي يصلي علي هم يمنعون يمنعون صل علي وانا اكون حاصماً له يوم القيامه يا ملوك على سو <applause> الصوف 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 الله تبت ورجعت قد بلغت قد بلغت قد بلغت والله شاهد ونبيه شاهد ملائكته شاهد أنا عبد عاجز ما بيحسن أتكلم كلمتين بضعف عربيات كمان قليل ما عزي هم هم أشهر علي أن أذكر أمة الحبيب من الأول إلى الآخر هل لي أخذ نصيبه فنعم له هل <سؤال> ضاع هذا الوصيه ويل لهم هنا وهنا توبه يا ربي توبه يا ربي توبه, صافو. توبة يا ربي توبه يا ربي توبه يا ربي جئت حبيبك سيدنا ولي الاخرين نورا مسرورا ورضوانا يعلي علموا في الدنيا وفي الاخره بين الاوالم يا رب العرش العظيم امين علم مرفوع على عرش الرحمن يا ال سعود قدروا نبيكم صلى الله عليه وسلم الفاتحه